السلام عليكم خاوتي. في الفيديو تاع اليوم ما راحش يكون عندنا محتوى spécial، راح نحكموا la chaîne، نحكوا عليها، العفايس اللي درناهم، العفايس اللي مازال ما درناهم وراني حاب نديرهم، وشنو هما الاهداف اللي راني حاب نوصلهم في 2023، وشنو هو المحتوى اللي راني حاب نديرو et cetera، عفايس هكذايا. En plus، قبل ما نبدا في هذا الفيديو راني حاب نقول لكم باللي ال memberships في هاد la chaîne راهي ready، و normalement راكم تقدروا تشوفوا ال join button من تحت. ال join button هذا هو اشتراك شهري في la chaîne تقدر تدعمني به، ماشي لازم عليك parce que déjà كي راك تشوف هذا الفيديو راك تدعم فيا. بصح الناس اللي يحبوا يدعموني ما اكثر ويروحوا step للقدام، راهي كاينه الميزة هديه، منها راك تدعمني ماديا ومن جهة واحدة اخرى راك تدي ميزات spéciales. Par exemple، يولي يخرج badge قدام اسمك كي تكومونتي في la chaîne، ويولي يبان ال commentaire تاعك شوية spécial. وزيد كل ما تشترك في la chaîne اكثر، شهر مور شهر يتبدل ال badge تاعك، ويولي عندك badge spécial اللي يبين بلي راك واحد من الداعمين الكبار تاع la chaîne. En plus، يتفتحوا لك des emojis spécial بهاد la chaîne تقدر تستعملهم وين حبيت. À part ça، هام لك les levels اللي كاين عندك، اربعة les levels، تقدر دير اي وحده منهم. ال level الاولاني والرخيص كامل هو 20 mille برك، والناس اللي حبت تدعم ما اكثر كاين level 2 ب 100,000، level 3 200,000، والاخر ب 700,000. هذا مش كي حتى واحد راح يديرو خاوتي، mais معليش درتو هكذا زياده. وحاليا الليفلات كامل ما كاش اختلاف بيناتهم. بالك راح نبدل مع الوقت، نولي بالك نفتح des lives كي ندير la fibre، des lives يكونوا spécial لل members، نقصروا كيف كيف هكذا، تعطوني افكار، نشوفوا عفايس كيف كيف. À part ça، les vidéos يبقاو يجوكم كامل نفس الوقت، تسمى تكون عندك membership ولا لا لا، كاع يخرج لكم فيديو في وقت واحد. À part ça، اكتيفيت Super Thanks تاني، وهي عبارة عن commentaire تقدر تحط فيها دراهم وتكتب واش حبيت، و bien sûr يعني super thankers اللي تخرج ال commentaire تاعهم هي الاولى في الفيديو. À part ça، كملنا الهضرة على هاد العفسه، يلا ندخلوا لل détails تاع الفيديو. صح اخوتي، اللي ما على بالوش، la chaîne هادي بديناها في ال début تاع 2022 وطور المحتوى تاعنا بزاف. كي تجو تشوفوا الفيديو الاول اللي درته في la chaîne تاعي والفيديو الاخر اللي راني ندير فيه دوكا، كلش تبدل، كلش تبدل. عندك تغييرات اللي في ال setup، بدلت المايك، جبت مايك احترافي اللي هو هذا. اصبر ان شاء الله برك ما نخسرش العفسه. هاوليك HyperX QuadCast. وشريت اضاءه ثانية اللي تعتبر ring light برك، ماشي حاجة كبيره، mais بصح الاضاءة راح نزيد نخدم عليها اكثر العام الجاي ان شاء الله. Mais قبل الاضاءة لازمني نبدل الكاميرا parce que دوكا راني نصور بالتليفون، donc l'objectif الاول تاعي العام الجاي هو اني نجيب كاميرا احترافية. En plus يعني اني نقدر نصور بلا تقطاع وبلا بركوكس اللي راهو يجيني وكرهته خاوتي، vraiment كرهته، او ينقص بزاف من la qualité تاع الفيديو. بالك كاين بزاف عباد اللي دخلوا جدد وشافوني وبالك تلقاهم يحقروني غير على جال هاد ال détail تاع البركوكس في الكاميرا. À part ça، ال montage تاعي حسيتو تطور بزاف par rapport للبديه تاعي في 2022. هي خاوتي ما ديروش على المونتاج تاع الفيديو هذا parce que vraiment مانيش حاب نعيا عليه. يا الحباب، السلام عليكم، مرحبا بكم معنا فيديو جديدة في la chaîne تاعكم دكتور اوس. معنا الحقيقي تاع كبيرة وجايحه. او يدير غير بال 20 K 30 K، enfin تعاود شي 30 K، بصح هو يدير بال 20 K. هي كاع اوه لا غير 30 K. خوتي، الفيديو تاع اليوم ماشي كاع normal. اليوم راح نلعبوا Valorant، بصح Lucky Wheel هي اللي تخير لنا السلاحات. Donc هنا وين سانتا كلوز تاعنا خرج ال flamethrower من الصندوق ودخل للدار وبدا يحرق فيها، ما خرجش من تم حتى assurا باللي شعل النار في كل كوانه من الدار. في فيديو اليوم ما راح تكون حكايه، ما راح يكون gameplay، فيديو اليوم راح يكون reaction. Okay خاوتي، لك كي يشطح على اغنية ماشي algérienne 700 like، كي يشطح على اغنية algérienne. قل لي هذا من الناس اللي profiter. وزيد كاين واحد détail خفيف اللي فرق بزاف في المونتاج خاوتي، واللي هي بديت Premiere Pro قبل 4 شهور. اللي ما على بالوش، كنت نمونطي ب Filmora. Oui، المشكل اللي كان عندي هو écran صغير ما كانش مخليني كاع نستعمل Premiere Pro. كانوا يجوني شغل les barres مداكسين كاع، ما كاش كيفاش نوصفهم لكم. L'essentiel ما كنتش نقدر نخدم به كامل، donc كنت مديباني ب Filmora. وكي جبت écran يصلح بديت نتعلم Premiere Pro وحسيت روحي شغل حاجة واحدة اخرى كاع، monde واحد اخر. Donc اي واحد فيكم راه حاب يتعلم مونتاج ننصحو يبدا direct من Premiere Pro. À part ça، جوده الصوت على بالي بلي كامل remarquيتو بلي تبدلت هكذا هكذا، تبدلت كاع 180 درجه، juste parce que كنت ريكوردي بالصوت تاع ال casque ولا هدايا، كنت ريكوردي بالصوت هدايا. من بعد شريت mic lavalier اللي عيان grave. من بعد شغل خلاص قلت c'est bon، هاد المرة نبدل مايك، نجيب مايك يصلح من الاخر. من بعد جات عيني على ال HyperX QuadCast وقلت هذا لازم نجيبه ويساعدني بزاف، وكما كان الحال راني حاس روحي grave مليح به. خاوتي اللي ما فهمنيش، grave مليح في جوده الصوت برك، parce que عفايس واحد اخرين مازالني بزاف ناقص فيهم وراني حاب نطور روحي فيهم يعني. بالعقل، درجه بدرجه كيما على بالكم. À part ça، ندخلوا les objectifs اللي راني حاب نحققهم في 2023. Premier objectif هو نحسن المحتوى. ما كاش حاجة راني حاب نديرها كيما نحسن المحتوى تاعي. Donc مع هذا l'objectif راح تجي كاميرا جديده، تجي اضاءه ما خير. ما على باليش انايا نحي هاد العفسة اللي راهي تخرج لي من اللور، قلقتني grave، ماشي غير نتوما اللي قلقتكم. ونشوف حل تاني لل décoration اللي راهي مورايا، نسي كيفاش نرجعها ما خير بالضو بكلش. En plus نزيد نطور المونتاج تاعي ما اكثر وما خير، باش ياه كي تدخل الفيديو تحس باللي قيمتك كمشاهد، malgré المشاهدات راهم ناقصين بزاف وال partage grave ناقص خاوتي. بالك يعني المحتوى موش يعجبكم لهالدرجه، نسي كيفاش نقدم ما خير. L'essentiel، العفسة اللي تقدروا تعاونوني بها هي تشوفوا اي غلطه ولا عفسه ما عجبتكمش تكتبوها في les commentaires، normal، نتقبل كاع الانتقاد عادي. وكما يقول لك ما كاش واحد بدا من القمه، يعني كاع بداو من تحت وجاو طالعين حتى وصلوا للفوق. دوكا كي راني نصور في الفيديو هذا رانا شحال؟ 2305. باذن الله في 2023 راني مفيزي numéro بزاف كبير، وما على باليش est-ce que نقدر نلحقو ولا لا. لا، بصح الواحد يحلم خاوتي. المهم هاد ال numéro اذا وصلتو نولي نقدر ندخل فيه محتوى واحد اخر كامل. À part ça، المحتوى اللي راني حاب نقدمه العام الجاي راح نبقى في نفس المحتوى، حكايات و gaming و reaction، وراني حاب نزيد تاني محتوى تاع انتقاد، بصح مازال ما نعرفش كيفاش نتصرف معاه، parce que على بالكم خاوتي كلمة واحدة في هذا ال domaine تقدر تروح direction واحدة اخرى كامل. À part ça، المحتوى اللي صح راني حاب نديروه هو المحتوى تاع مستر بيست. صح وشنو راكم تعرفوا ما كاش الامكانيات، ماهوش راح ندير des sommes كبار هكذايا، ولا بالك اذا دخلت لي la chaîne هذه دراهم، les sommes هذوك نحكمهم وندير بهم المحتوى هذاك كبدايه، ومع الوقت قد ما يزيدوا المشاهدات قد ما تطلع la somme هذيك حتى تولي somme كبيره. هي باينة بلي ماشي حتلحق les sommes اللي يديرهم مستر بيست، mais par rapport للجزائر تولي somme كبيره. À part ça، هاد العام راح نطراي هاردي على اليوتيوب grave خاوتي، راني full time يوتيوب كيما على بالكم. Donc في 2023 راح نطراي هاردي على اليوتيوب كيما jamais درت، parce que راني حاب ننجح في هاد ال domaine grave، وعلى بالي بلي لو كان ما ننجحش ما على باليش كيش راح تكون حياتي. صح يعني دوكا راني في 23 سنة خاوتي، الواحد لازم يبدا يخدم على حياته، وانا راني غالق على روحي غير parce que هاد ال domaine نحبو، راني حاب ننجح فيه، malgré جاوني بزاف des occasions واحد اخرين اللي كنت قادر نديرهم. ما على باليش خاوتي، genre اذا ما نجحتش هنايا vraiment ما على باليش كيش راح تكون حياتي من ورايح. Donc اذا نجحت اللهم بارك، اذا ما نجحتش حياتي راهي بيد الله. جاب لي ربي هنايا نكون هضرت على كلش، ان شاء الله ما نكون نسيت حتى حاجه. اذا نسيت حاجة وراكم حابين نهضر عليها كتبوا لي في les commentaires، راني نريبوندي على كاع les commentaires. À part ça، حبيت نقول لكم بلي راح ندي سمانه repos نخمم فيها شي عفايس جدد، شي عفايس هكذا اللي يقدروا يطلعوا ترند. ايه تفكرت حاجة خاوتي، تفكرت، واللي هي في رمضان راح ندير برنامج قوة خاوتي، استناوه برك، استناوه برك. جاتني الفكرة تاعو راح نبدا نطبق فيه هاد الايامات خاوتي، راح نبدا نجمع معلومات على العفايس اللي راني حاب نديرهم. باذن الله راح يعجبكم grave، وجاب لي ربي ان شاء الله ما نكون نسيت حتى حاجة واحدة اخرى. Donc ياه هذا ما كان، نتلاقاو في les vidéos الجايين وسلام، peace out.